بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات حقا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى حلقة جديدة من برنامج حكاية ومغزى. اليوم مع الجزء السابع عشر، قصة سيدنا يونس عليه السلام. ما هي هذه القصة في هذا الجزء؟ سنعرفها أعزائي المشاهدين بعد قليل. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. يونس ابن متى عليه السلام نبي من الأنبياء، أرسله الله سبحانه وتعالى إلى قومه من أجل أن يدعوهم لعبادة الله وترك عبادة الأوثان والأصنام، فلم يستجيبوا له. وبعد فترة من دعوتهم أوحى الله عز وجل إليه أنه سيهلكهم وأنه سيعذبهم، فأخبرهم يونس بأمر الله سبحانه وتعالى، وخرج من قريته ومن بين قومه غضبان عليه السلام. وحينما خرج عاد قومه إلى ربهم وتابوا إلى الله، وقبل الله سبحانه وتعالى توبتهم، وصرف الله عز وجل عنهم العذاب. يونس عليه السلام ذهب إلى شاطئ اليم وركب في سفينة من السفن، وفي هذه السفينة حصل لهم ما حصل، فقالوا لا بد أن يسقط أحدنا من هذه السفينة في داخل اليم، فاقترعوا، فجاءت القرعة على يونس عليه السلام، فألقي في اليم والتقمه الحوت، ونادى الله واعترف بين يدي الله، فأنقذه الله سبحانه وتعالى إلى شاطئ اليم، وأنبت الله عز وجل عليه شجرة من يقطين، وهذا من فضل الله وكرم الله. بعد أن سمعنا منكم قصة سيدنا يونس عليه السلام، نريد أن نقف معكم على المغزى من هذه القصة والذي نستفيده كمقصد من مقاصدها كتطبيق في واقعنا. تعليم لنا أنه ينقصنا كثير من الصبر، ينقصنا كثير من الحلم، ينقصنا كثير من العلم. نحتاج أن نتعلم الصبر، نتعلم الحلم، وأننا مهما وصلنا لن نصل إلى درجة الكمال، سيظل فينا عيوب وسيظل فينا نقص وسيظل عندنا تقصير. لذلك الإنسان يستعين بالله عز وجل ويوكل أمره لله جل في علاه، ويعترف بين يدي الله عز وجل بأنه صاحب تقصير، وأنه في حاجة الله عز وجل في كل لحظة وفي كل حين. سبحان الله، أيضا فيه تعليم للنبي صلى الله عليه وسلم وتسلية له بأن يصبر على قومه وعلى أذاهم. الله عز وجل يقول فاصبر لحكم ربك، أي يا محمد فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. من المغازي أن يونس عليه السلام كان في كرب وكان في ضيق في داخل بطن الحوت وفي هذه الظلمات، لكن لم ينسى الله عز وجل، لم ينسى الذي ينجيه ويخرج من هذا المأزق. فنادى في الظلمات
حتى لو كان عنده كام ولا شيء نادي. الله. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ما دعا لكن أثنى واعترف. الله عز وجل يقول: أمن يجيب المضطر إذا دعاه أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أبو تميم الشاعر يقول: يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله. الله. يعني من أسباب تفريج الله عز وجل ليونس عليه السلام كثيرة. أول النداء، الاعتراف: سبحانك إني كنت من الظالمين. الله. والله إننا نحتاج أن نعترف بين يدي الله عز وجل. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليه. الاعتراف بين يدي الله عز وجل، الافتقار. وأيضا يونس عليه السلام نجاه الله عز وجل، وبين الله السبب لماذا نجي يونس عليه السلام، لأن كان في الرخاء عنده رصيد بينه وبين الله عز وجل. الله عز وجل قال: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم الله. كان في رصيد وقت الرخاء. تعرف على الله في الرخاء يعرفك في الشدة. لا، أنا لاحظ من المغزى اللي قال عنه أبو تميم على قضية لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، الافتقار إلى الله عز وجل. في موضع آخر نبينا موسى عليه السلام: ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. زي ما قال أخويا الشيخ نايف، إذا كان لك رصيد ستجد كيف الله عز وجل يتولاه. لو تلاحظون أن الحوت ما كسر ليونس عظم، ولا نهش له لحم، ولا خدشه، ولا أصابه أذى، فقط إيش؟ التقم. الله. الحوت قادر، أنت حتدخل في أحشائه، يتكسر الإنسان ويصيبه ما يصيبه، لكن حفظ الله في الرخاء فحفظه الله. وتذكر في مغزى عجيب سبحان الله. يونس عليه السلام قد عبد الله جل في علا وذكر الله في مكان لا يستطيع أحد أن يذكر الله فيه، في بطن الحوت. والله. كذلك الله الإنسان يستحب له إذا ذهب إلى مكان وشعر أن هذا المكان لا يستطيع أن يأتيه أحد وكذا، فليجعل هذا المكان له شاهدا يوم القيامة الله. أنه عبد الله فيه، الله فعبد الله وذكر الله فيه. ولا وكثر مواطن الخير لك في المتجرة. الأرض تشهد إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، وكل شيء يشهد يوم القيامة. بل معلش قطعتك شوي. بل لا تشهد فقط، تبكي. الأرض تبكي والسماء تبكي إذا مات العبد، العبد الصالح. العبد الصالح. لذلك الله عز وجل قال عن قوم وفرعون: فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ليش تبكي الأرض؟ افتقدت تسبيحه وافتقدت سجوده وافتقدت. نبي الله يونس لما خرج مغاضب من قريته، غضبان من قومه، هذا طبعا بدون أمر من الله عز وجل له، فعل هذا الأمر اجتهاد، وما حصل معه هذه تربية من الله عز وجل له. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أدبني ربي فأحسن تأديبي. فنحتاج أن نتأدب بأدب الله سبحانه وتعالى لنا. من فين نأخذ هذا الأدب؟ نأخذه من كلام الله عز وجل. ذلك أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وارضاها لما سئلت عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان خلقه القرآن. أدبها الله عز وجل بالقرآن وبالأوامر التي جعلها الله عز وجل في هذا الكتاب الكريم. تدرون من رحمة الله عز وجل لنا في هذه القصة دعوة ذنون. النبي صلى الله عليه وسلم يقول، هذه بشرى لنا أمة محمد: دعوة أخي ذنون ما دعا بها مؤمن إلا استجيب له. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. يعني الإنسان إذا يريد أن يدعو قل هذه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟
يا إخواني آية استوقفتني في هذا الجزء العظيم. الله عز وجل يقول: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إذا أردت الصلاح فعليك بحقوق الله وحقوق خلقه. الآية التي استوقفتني في هذا الجزء هي قول الله: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامج حكاية ومغزى. نلقاكم بإذن الله عز وجل في حلقة مقبلة جديدة من برنامج حكاية ومغزى. حتى ذلكم الحين لكم مني ومن فريق البرنامج أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا